alaikum. I will talk today about chapter 5, group theory and quantum mechanics. Section 1, wave functions as basis for irreducible representation. يعني اللي هي الاقتران الموجي هذا هو عبارة عن أساس أو قواعد ل irreducible representation. Wave equation for any physical اللي هي Schrödinger equation H psi equal E psi, where H is the Hamiltonian operator and E is the eigenvalue or the energy. طبعا عندي هون أول 2 slides بيعطيك فكرة بسيطة كيف عمليا derivation لهاي المعادلات إذا دخلنا constant factor زي C هنا، وبالتالي Hamiltonian operator بعطيك إنه commute with any constant، وهاي بعطيك هاي المعادلة هون. الآن السلايد اللي بعده طبيعي كمان بيعطيك فكرة عن الايجن فاليو ان اس degenerate وكيف تطلعهم، و E sub I اللي هي هنا كيف عمليا حسابات الانرجي فيها كلياتها في عندي symbols. انت بدك تقرأ هذا كإنترودكشن، مهم جدا أعرفك على اللي هي الأورثونورمال، هذا الانتجريشن اللي هي 516. طبعا هذا مهم جدا. بساي انتجريشن بساي I ستار بساي J دي تاو equal دلتا sub I J. next slide ببين هذا الكلام اللي هو واحدة من الأشياء المهمة كمان مرة، هذا الانتجريشن بساي sub I ستار بساي sub J دي تاو equal دلتا sub I J. هذا القيمة دلتا sub I J بتكون بتساوي 1 عندما بيكون عندك الستيت I equal الستيت J، يعني نفس الستيت للويف فانكشن. وفي هاي الحالة بنسميه هذا normalized wave function. إذا كانت قيمة دلتا sub I J بتساوي 0، طبعا متى؟ عندما I state لا تساوي J state. يعني لو كان عندك الويف فانكشن الأول بدك تعمل له مع الويف فانكشن الثاني دي تاو، الانتجريشن بيكون هذا يساوي 0، وفي هاي الحالة بيكون مسميه أورثوغونال. طبعا هذا راح نشوف أهميتهم فيما بعد، وخاصة في chapter 6 لما نيجي نحسب النورماليزيشن كونستانت وما شاكل. الآن اللي بعدها أيضا تطبيق كمان على الايجن فانكشن للمولكيولز، وإنه هي البيسس فور irreducible representation. any symmetry of group تاخذها تقدر تحدد اللي هي بالبداية. طبعا في عندك non-degenerate eigenvalue وفي عندي degenerate. non-degenerate يعني قيمة واحدة، والdegenerate اللي هي بيكون عندك أكثر من قيمة. هنا كمان مرة برجع بياخذ شرودنجر إيكويشن وبيجي بيطلع لك اللي هي إنه بلس ماينس 1، هذا من النورماليزيشن كونستانت بلس ماينس 1. يعني الاهتمام الكبير في هاي السلايدات الأولانية مش كثير، بس بدك تنتبه أكثر إشي على المعادلة اللي هي الانتجريشن لما بيكون عندك normalized wave function و orthogonal wave function. اوكي، حتى نوضح الكلام اللي حكيناه بناخذ مثال اللي هي الأمونيا. وذرة النيتروجين في الأمونيا طبعا بتاخذ اللي هي التهجين عندك sp3 hybridized orbital. فعندي هنا النيتروجين في عندي 2px و 2py. في البداية البوينت جروب للأمونيا طبعا C3b. يعني في عندي السيمتري إليمنت التالي اللي هي الايدنتيتي 3 سيجما بي و 2 C3. هذا في كلاس، هذا كلاس، وهذا كلاس. طبيعي الآن نيجي نعرف ال px function as اللي هو psi sub r sin theta cosine phi، while
بي واي orbital بيساوي بساي صب ار ساين ثيتا ساين فاي. ثيتا وفاي وار هذولا كوردينيت في البولر سيستم. طبعا زي ما في عنا كارتيزيان كوردينيت في الاكس واي بلين في اكس واي زي، في عندي بولر كوردينيت اللي هم ار ثيتا فاي. فهي الرسمة بوضح لك عندك مثلا النقطة B إحداثياتها في الكارتيزيان بيكون X و Y و Z. إحداثياتها في البولار اللي هي R، هاي R من هون لهنا، ثيتا هاي ثيتا، وهاي فاي. الآن بساي sub R is angle independent، يعني اللي هو هذا الويف فانكشن sub R لا يعتمد على الزاوية. ثيتا وفاي كمان مرة زوايا في البولار coordinate. None of the operations in the group will affect theta. So theta 2, which is the value of theta after application of a symmetry operation, will always equal to theta 1. يعني عندك ثيتا ما بتتأثر بأي اوبريشن في الجروب، لا بتتأثر لا بإي ولا بسيجما في ولا بسي 3، وبالتالي ثيتا 2 اللي هي بعد الاوبريشن هي نفسها ثيتا 1. على هذا الأساس بيكون عندك ساين ثيتا 2 equal ساين ثيتا 1. إذا الآن عملنا دوران بمقدار 120 درجة على المحور زي، وبالتالي فاي 2 اللي هي مقدار الزاوية فاي 2 يساوي الزاوية الابتدائية اللي هي فاي 1 زائد مقدار الدوران اللي بدنا نجريه اللي هو 120. في عندك من قوانين المثلثات في هاي الحالة كوساين فاي 2 بيساوي كوساين فاي 1 زائد الزاوية اللي بدنا نعملها الدوران اللي هي 2 باي على 3. وهذا إذا بتفكه في المثلثات بيكون عندي كوساين فاي 1 كوساين 2 باي أوفر 3 ناقص ساين فاي 1 ساين 2 باي أوفر 3. الآن جتا 120 ناقص نص وجيب 120 جذر 3 على 2، وبالتالي بتخلص النتيجة هاي إنه كوساين فاي 2 بتساوي ناقص نص كوساين فاي 1 ناقص جذر 3 على 2 ساين فاي 1. نفس الطريقة الآن بدي ساين فاي 2 اللي هو بعد ما أعمل عملية الدوران هو عبارة عن جيب الزاوية الابتدائية زائد مقدار الدوران اللي هو 120. أيضا في المثلثات هذه حلها بيكون ساين فاي 1 كوساين 2 باي على 3 زائد كوساين فاي 1 ساين 2 باي على 3. جت 120 كمان مرة ناقص نص وجيب 120 عبارة عن جذر 3 على 2، فهذا الترم بصير عندي ناقص نص ساين فاي 1 زائد جذر 3 على 2 فاي كوساين فاي 1. Now here we can reflect in the xz plane, then we will have phi 2 equal minus phi 1, and hence cosine phi 2 equal cosine phi 1, and sine phi 2 equal minus sine phi 1. We can now use this information to work out the required matrices. For E identity element, we carry out the E on the Px and Py. So E means do nothing to the Px or Py. Then the net result will be E operation on Px or Py will give Px and Py. Now C3x, when we carry C3x on Px, C3 times, now here substitute Px with sine theta 1 cosine phi 1. After operation will give you sine theta 2 cosine phi 2. Sine theta 2 same as sine theta 1. And substitute cosine phi 2 from previous slide, which is equal to
minus half cosine phi 1 minus half cosine phi 1 root 3 sine phi 1. This will give you here, if you solve this, brackets will give you minus half sine theta 1 cosine phi 1, and this is equal to bx minus root 3 over 2 sine theta 1 sine phi 1, and this is by. So C3 on px will give you minus half px minus root 3 over 2 by. Then also we carry out the operation of C3 on py. Same thing, substitute py on sine theta 1 sine phi 1. After operation of C3, this will give you sine theta 2 sine phi 2. Sine theta 2 same as theta 1 because theta does not affect it. And substitute sine theta sine phi 2, which is equal to minus, from previous slide, minus half sine phi 1 minus root 3 over 2 cosine phi 1. Then multiply by psi theta 1 will give you this, and this leads to root 3 over 2 px minus half by. We will do same thing for reflection plane sigma v on px and py. So sigma v on px means that we do reflection for px. Px is equal to sine theta 1 cosine phi 1. After operation, this will give you sine theta 2 cosine phi 2. Theta 1 is same as theta 2. So sine theta 2 equals sine theta 1. Cosine phi 2 here, cosine theta phi 2 is equal to cosine phi 1, and this will give you px. We'll do same thing, reflection plane vertical on py. So sigma v, substitute py to the sine theta 1 sine phi 1. After operation will give you sine theta 2 sine phi 2, sine theta 2 sine theta 1, and sine phi 2 here is equal to minus sine phi 1, and this will give you minus sine theta 1 sine phi 1, sine theta 1 sine phi 1 is py, so minus py. Now we can express the previous result in a matrix notation. So we can write the E matrix will be 1 0 0 1, and the chi for E is equal 1 plus 1 equal 2. The C3 matrix minus half minus root 3 over 2, root 3 over 2 minus half, and the chi for C3 minus half minus 1. And last thing for sigma v, the sigma v matrix will be 1 0 0 minus 1. The chi for sigma v 1 minus 1 equals 0. So these are character here for E representation of C3V point group. And here we have the character table from the book for C3V. You see down here we have the E irreducible representation. The character is 2, minus 1, and 0. And here we have X, Y in a pair, and this give you or provide you that the E irreducible representation is a basis, or these X, P, X, P, Y are basis for the E irreducible representation.
Okay. Now the direct product, section 2 here. Direct product, it's very important to note that here we have some introduction. You have to read this introduction and the next slide. Here in this slide, if we want to know the characters chi of R of a representation, which is the direct product of two representations with characters chi sub 1R and chi sub 2R. These are given by this equation or this formula. Chi of R of the new representation equal chi sub 1 of R multiplied by chi 2 of R. يعني هون الكاركتر للنيو representation بيساوي الكاركتر في الريبريزنتيشن الأولى مضروب في الكاركتر للريبريزنتيشن الثانية. خلينا ناخذ مثال C4B جروب. هاي التابل بيمثل C4B جروب. هذا من الجدول أو من الجداول اللي في الكتاب. عندك السيمتري إليمنت اللي هم هون اللي هي E و C2 C4 سيجما B سيجما D. وعندي على الكولوم هذا اللي هي الirreducible representation. وهاي الأرقام شو بنسميها characters. طبعا A و B character under E واحد لأنها المون اللي هي بنسميها الدايمنشن إلها واحد. الإي الدايمنشن إلها 2 معناته الكاركتر أندر إي 2. إذا بدنا نضرب ال A1 representation في ال A2 representation، هاي عندي موضحها أنا هنا. تاخذ الأندر هاي الإي هاي السيمتري إليمنت اللي موجودة كاركتر للريبريزنتيشن الأولى أندر إي واحد في الكاركتر أندر إي للريبريزنتيشن الثاني واحد، يعني واحد في واحد زي هنا واحد في واحد سوري. هنا عندي واحد في واحد أندر C2. هنا واحد في واحد. هنا واحد في ناقص واحد. هنا واحد في ناقص واحد. شو بيطلع معاي بالخط الأحمر هيهم؟ واحد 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 ناقص واحد ناقص واحد. هذول exactly same as A2 character. فعندي صار A1 إذا بضرب A1 direct product في A2 أعطاني A2. هيها. الآن المثال الثاني بدنا نضرب B1 في E. هي موضحة كمان نفس الإشي. هون موضحة بهذا الشكل. B1 في E كاركتر للB1 واحد أندر E كاركتر للE أندر E 2. إذا واحد تاخذ هنا واحد تضربه في 2 هذا أندر E. واحد في ناقص 2 ناقص واحد في صفر. واحد في صفر هنا ناقص واحد في صفر. طبعا لما تعمل هاي العمليات هي موضحة بهذا الشكل. في الخط الأحمر عندك راح يطلع واحد في 2 2. واحد في ناقص 2 ناقص 2. واحد في صفر صفر. واحد في صفر صفر. واحد ناقص واحد في صفر صفر. راح يطلع معاي 2 أندر E C2 ناقص 2 C4 صفر سيجما B صفر سيجما D صفر. هاي الكاركترز كمان مرة اللي بالأحمر هم عبارة إذا بترجع للكاركتر تيبل هم نفس الكاركتر للإي. وهنا B1 في E بيعطيني E. نفس الإشي هون A1 في E في B2 أعطاني كمان مرة E. هنا بدي أوضح هاي E2 في E2 طبعا هي E تربيع، يعني E كاركتر للإي بتضربه بنفسه. 2 في 2 4
ناقص 2 في ناقص 2 4 0 في 0 0 0 في 0 0 0 في 0 0. صار عندي ايش الناتج هون للاي سكوير اللي هي اي في اي 4 4 0 0 0. هون 4 طبعا هي reducible representation فبنعملها نشتقها إلى أو نحولها إلى irreducible. نستخدم هذا القانون طبعا تعلمناه في شابتر 4 المفروض اللي هو 1 على H اللي هو الأوردر للجروب في summation الكاركتر للR في N في الكاركتر للصب I R. الآن نوضح هذا الكلام. بدي أعرف الإي سكوير شو بتساوي. بدك كم A1 فيها number of A1. الآن الأوردر للجروب هنا 2 هنا 2 هنا 2 هاي 6 هنا 1 7 هنا 1 8. فإذا H هذا الأوردر للجروب 8. 1 على 8 افتح قوس. الآن ضرب طبعا تاخذ الكاركتر لل A1 1 معامل ال E1 بالأول معامل E1 في 1 في 4 زائد معامل C2 1 في 1 في 4. طبعا هذول أصفار راح يكونوا صفر كلهم. راح يكون من عندك هنا 4 زائد 4 8 8 على 8 بيطلع عندي 1 معناته في عندي 1 A1. نفس الطريقة بتطلع ال A2 إذا في A2 تاخذ الكاركتر لل A2 معامل E1 1 في 1 في 4 زائد 1 في 1 في 4 زائد 2 في 1 في 0 زائد 2 في ناقص 1 في 0 زائد 2 في ناقص 1 في 0 راح يطلع معك 4 زائد 4 بيساوي 1. أيضا فيها A2. بنفس الإشي راح تشوف B1 و B2. الآن E بدك تشوف كمان كم E فيها. 1 اللي هو معامل E1 هون مضروب في 4 في 2 في 4 8 زائد 1 في ناقص 2 ناقص 2 ناقص في 4 ناقص 8 8 ناقص 8 صفر والباقي أصفار راح يطلع عندك ما فيها E. إذا هاي عملنا لها ريدكشن الإي سكوير إلى A1 زائد A2 زائد B1 زائد B2. In this slide here how direct products are used يعني كيف ممكن استخدامات الدايركت برودكت. The importance of direct products in the solution of problems in molecular mechanics يعني هي ممكن استخداماتها كحلول في مسائل اللي هي molecular mechanics. Whenever we have an integral of the product of two functions, example if we have integral of f sub a f sub b d tau قيمة هذا الانتجرال ممكن تكون تساوي صفر وممكن تكون تساوي قيمة ثابتة أخرى. طبعا إذا كان صفر يعني بصير عندك ببطل له أهمية يعني زي لما يكون عنده قيمة وخاصة لما يكون يساوي 1. ليش؟ لأنه ممكن نستخدمها في عملية الترانزيشن. فإذا كان عندك odd function أو even function إذا كانت الانتجريشن of from minus x to plus x y dx equals 0 if y is an odd function يعني odd function بيكون anti-symmetric بمعنى آخر. طبيعي أهميته كمان مرة إنه إذا طلع عندي direct product إذا ضربنا two irreducible representation وأعطاني totally symmetric representation هاي الأهمية إله هون واللي هي بتشكل basis للtotally symmetric. طبعا هون هذا بيقودنا إلى النظرية التالية إنه the representation of direct product chi AB will contain totally symmetric representation only if the irreducible representation of A is the same as irreducible representation of B. يعني تكون نفس irreducible representation إذا بتضربها في نفسها بده يعطيك اللي هي totally symmetric. example هون ممكن نوضح هذا بالمثال التالي.
إذا أخذنا D4 جروب اللي هي وإنه نطلع direct product of any two different irreducible representation must yield a representation containing 2 minus 1. طبعا على بوضحه بالسلايد الثاني اللي بعد هيك. وبالتالي إذا أخذت أي ثنتين مختلفات من ال irreducible representation اللي بيتبعوا D4 ضربتهم في بعض بيعطيك اللي هي negative 1 وهي ما بتكون بمعنى آخر totally symmetric. لكن إذا ضربت ال A1 في A1 أو A2 في A2 B1 في B1 أو B2 في B2 كمان بيعطيني هنا نفسها مع نفسها بيعطيك totally symmetric. وإذا ضربتها في E بيعطيني can be other than E. remaining direct product إذا ضربنا two dimensional reducible representation E في E اللي هي E square واللي هي بتكون عندي E square اللي هي هاي الكاركتر. طبعا راح أوضحهم بالسلايد الثاني. This slide we have a D4 point group. D4 point group. We have the symmetry elements in this group. E 2C4 C2 C2 prime C2 double prime. طبيعي الأوردر لهاي الجروب هو 2 زائد 2 4 6 8. الآن عندي irreducible representation في هاي الكاركتر تيبل لهذه الجروب A1 A2 B1 B2 and E. طبعا نفس عدد الكلاسز هنا عندي 5 كلاسز معناته عندي 5 irreducible representation. ودائما ال irreducible representation الأولى في الكاركتر تيبل لأي جروب عندنا هي بتكون التوتالي سيمتريك فهاي بسميها توتالي سيمتريك. الآن توضيح للكلام اللي حكينا عنه. إذا بنضرب A1 في A2 مثلا بدك تضرب الكاركتر ل A1 في A2 واحد في زائد واحد زائد واحد زائد واحد في زائد واحد زائد واحد زائد واحد في زائد واحد زائد واحد زائد واحد في زائد واحد في ناقص واحد ناقص واحد زائد واحد في ناقص واحد ناقص واحد اللي هي بتعطيك يعني A1 وأنا راح أكتبها A1 direct product في A2 A1 في A2 يعطيني اللي هي A2 A1 مثلا في B1 أو B2 راح يعطيك اللي هي B1 أو B2. فبشكل عام عندي A ضرب A يعطيني A. طبعا A مضروبة في B يعطيني B. هلا في عندي 1 في 1 يعطيني 1 1 في 2 اللي هو السبسكريبت هذا يعطيني 2. طبيعي في كمان رولز أخرى راح يجي لها بعدين. هلا بيجي إذا بتضرب A1 أو A2 AB1 أو B2 في E راح يعطيك طبيعي اللي هي ال E. الآن إذا عندي E في E زي ما احنا شايفين هون بيعطيني E سكوير أو يعني مربع E. 2 في زائد 2 هون زائد 4 هي E في E اللي هو الدايركت برودكت. 0 في 0 0 ناقص 2 في ناقص 2 4 0 في 0 0 في 0. إذا بنعمل ريدكشن لهاي هاي ريديوسبل لأنه الأوردر هنا 4 فأربعة مش 1 أو 2 أو 3 فبتقدر تعملها ريدكشن زي ما عملنا سابقا. راح يطلع معاي هنا 4 irreducible representation A1 A2 B1 B2 فطلع عندي هنا A1 اللي هي التوتالي سيمتريك موجودة هون. السكشن اللي بعده هنا اللي هي التعريف للنون زيرو ماتريكس إليمنت اللي هي هذه كمان integrals of general types
integration بساي sub I بيس بساي sub J دي تاو. هذا بيحدث في quantum mechanical problems. طبيعي كمان مرة من شرودنجر equation هنا H بساي E بساي تقدر تعمل التالي left multiply by بساي sub I لبوث سايد للمعادلة هاي، وبعدين تعمل integrate وبتطلع الإي بتكون عندك اللي هي الانتجريشن بساي I H بساي J دي تاو على بساي I بساي J دي تاو. طبيعي زي ما راح نشوف في chapter 6 أهمية هذا الإيكويشن لما نيجي ندرس اللي هي الهاكل ثيوري وهاكل رولز كيف نحسب الانرجي والويف فانكشن لأهمية هاي المعادلة. الآن ننتقل إلى موضوع اللي هو السبكترال ترانزيشن بروبرتيز. سبكترال ترانزيشن بروبرتي، إذا كان عندك فرق الطاقة بين الستيتس طبيعي راح نحدده اللي هو طاقة المستوى اللي كان عندي اللي هي طاقة مستوى الستيت I مثلا، فرق بينه وبين طاقة المستوى J، فبالتالي E sub I minus E sub J هذا في له فريكونسي زي ما تعلمنا في 101 اللي هو انك دلتا E equal H نيو. إذا بدك تعوض كمان نيو هنا اللي هي HC over لامدا، وبالتالي أنت كمان تقدر تحدد تطلع كم مقدار الطاقة من هاي العلاقات. الآن in general intensity of a transition from state psi sub I to another state psi sub J is given by the equation of this type. I اللي هي الانتنسيتي للترانزيشن تتناسب تناسب طردي مع الانتجريشن بساي سب I ميو هنا الدايبول مومنت بساي سب J دي تاو. سيمبل اللي هو ميو هذا مسميه ترانزيشن مومنت اوبريتور. طبعا هذا بيكون في اللي هو الالكتريك دايبول اوبريتور زي ما هو مكتوب هنا في نهاية السلايد هاي، اللي هو بيكون مجموع الشحنة في الأوبريتور X أو في الدايركشن X في اتجاه X، الشحنة في اتجاه Y، الشحنة في اتجاه Z أو Z. إذا كان عندي E sub I هي بتمثل اللي charge on the ith particles and X sub I, Y sub I و Z sub I are Cartesian coordinate، وبالتالي بتقدر تطلع ال intensity in the X direction proportional مع الانتجريشن psi sub I في X psi sub J دي تاو I along Y نفس الطريقة integration psi sub I Y psi sub J دي تاو intensity along Z اللي هي تناسب طبعا مع الانتجريشن تناسب طردي مع الانتجريشن ل psi sub I Z along Z في psi sub J دي تاو. هذول يعني مهمات جدا، فبالتالي تقدر تحدد انه electric dipole transition allowed او electric dipole transition not allowed. مثال عندي example هون determine whether the following transition are electric dipole allowed in SPF5 2-. ترسم في الأول SP هذا سكوير بيراميد، عندك السنترال اتوم اللي هي الاس بي. الاس بي طبعا من جروب 5A اللي هي تحت الفوسفورس. سكوير بيراميد طلع البوينت جروب، البوينت جروب هذا سكوير بيراميد، هي سكوير بيراميد هذا C4B بوينت جروب. الآن بدي أعرف A1 ترانزيشن إلى A2 هل هي دايبول إلكتريك دايبول allowed ولا لا. طلع الدايركت برودكت زي ما احنا مطلعين هون،
A1 في A2 بيطلع معاي هي طبعا هنا في الأحمر مكتوب A1 في A2. الآن الكاركتر لل A1 under E1 واحد في واحد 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 هنا في واحد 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 في واحد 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 في ناقص واحد ناقص واحد واحد في ناقص واحد ناقص واحد. فبالتالي شو بيطلع عندي؟ هاي اللي هي الكاركتر للدايركت برودكت واللي هي زيها تماما لإيش؟ للA2. فعندي إذن A1 في مضروب A2 بيساوي A2. تطلع على A2 هنا عندي R sub Z. R sub Z مش along X أو along Y أو along Z معناته transition is forbidden أو does not. This transition is not electric allowed. ليش؟ لأنه هنا عندي في الكاركتر تيبل طلعت along هنا R sub Z A2 معناته مش belongs للX أو الY أو الZ. نشوف الترانزيشن الثاني A1 ل E. نفس الطريقة طلع الدايركت برودكت لل A1. هاي ال A1 خليني أمحاهم هذول. A1 في E. هاي A1 في E تاخذ الكاركتر لل A1 تضربها في الكاركتر لل E2 لل E سوري. واحد في 2 هي 2. واحد في 0 0. واحد في -2 -2. واحد في 0 0. واحد في 0 0. إذا بتطلع على هذول الكاركتر هم تماما زي الكاركتر لمين؟ للإي. فبالتالي هنا عندك إذن A1 دايركت برودكت في إي بنعطيني إي. تطلع في الكاركتر تيبل في عندك هنا X Y بير مع بعض وفي عندك كمان R sub X و R sub Y. أنا بهمني ال X وال Y وال Z. هلا ما ننسى ال R sub X و sub Y للشابتر اللي بعدهم. فهنا إذا عندك هاي ال irreducible representation اللي هي حاصل الدايركت برودكت ل A1 في E بتطلع لي along XY معناته إنه هاي ال electric dipole allowed أو transition is electric allowed لو polarized along XY. وهكذا نفس الطريقة إذا بدك مثلا على سبيل المثال E ل E اعمل الدايركت برودكت لل E في ال E مثلا وشوف شو بيعطيك في C4V. إذا بيطلع عندك واحدة من ال irreducible representation هنا الناتجة along X along Y along Z معناته بيكون عندك هذا transition allowed. In this slide we have an exercise. We have to write the characters of the representation of the following direct product and we need to determine the irreducible representation which comprise them of group D6H. طبعا عندي 5 مطالب هنا 1 2 3 4 5. أنا موضح حل سؤالين 2 و4. في البداية بدك كاركتر تيبل للدي 6H. من التيبل بتروح على D6H. أولا عندك السيمتري إليمنت اللي موجودة في هاي الجروب هيهم. الأوردر لهاي الجروب اللي هو 24. اجمع هذول بيطلع عندك 24. 3 زائد 3 زائد 1 زائد 2 زائد 2 زائد 1 زائد 3 زائد 3 زائد 1 زائد 2 زائد 2 زائد 1 بيطلع عندي 24 الأوردر. وأول irreducible representation هي علمتها اللي هي A1G. هذه بتكون totally symmetric. أوكي. الآن بالنسبة لرقم 2 A1U في مضروب في دايركت في A2U. هاي A1U معلمهم هنا في الأحمر وهاي الكاركتر اللي إلها. بدنا نضرب 1 في 1 1 في 1 1 في 1 للنهاية. هنا بيطلع معي هيهم هذول الكاركترز هم
نفس الكاركتر لل A to G، معناته عندك صار التالي U في U بيعطيك G، ويو في جي بيعطيني يو، وجي في جي طبعا نضرب جي في جي بيعطيني جي. ماشي، طبعا هنا يو في يو بعطيك جي، وجي في يو أو يو في جي بعطيني اللي هي يو. النقطة الثانية أو الرابعة هنا الكويشن E1G بدي أعمل دايركت برودكت مع E2U، هاي في الأخير E2U مع E1G، هاي الكاركتر إلهم نفس الإشي، تضرب كاركتر المتماثل يعني 2 في 2 1 في ناقص 1، يطلع معاي هاي الكاركتر للدايركت برودكت ل E1G في E2U. هاي بدك تعملها ريدكشن بالاتباع حسب اللي تعلمناه سابقا وتستخدم هذا القانون. بدك تشوف كم A1G فيها وكم A2G وكم B1G وكم B2G وهكذا إلى الأخير. راح يطلع معك طبعا أنا موضح واحدة، وعندي اللي هي A1G اللي هي بتطلع عندي 0 ما فيها A1G. ماشي، الآن نتيجة بيطلع عندي B1U، هاي B1U B2U وE1U، طبعا كلهم في اليو اللي هي الجي واليو، هذولا بعرفش إذا مروا معكم في الكوانتم، جيراد وأنجيراد، جيراد سيمتريكال وأنجيراد اللي هي أنتاي سيمتريك. فهذا نتيجة الريدكشن للريديوسبل ريبريزنتيشن اللي عندي هون. Last slide we have a question here and I leave this as homework for you. Okay, thank you, bye.